بسم الله الرحمن الرحيم. In the name of Allah, the Beneficent, the Merciful. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإنه على ذلك لشهيد. وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور. وحصل ما في الصدور. إن ربهم بهم يومئذ لخبيर. ठीक है, याद हो जाएगा. अच्छा, ये आपका लेसन है. आज नंबर 6 से लेकर लास्ट तक. ठीक है. والإسلام ديني ومحمدا رسول